Zombie apocalypse. هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم وياكم اساوي gamer سام محمد. رجعنا لكم فيديو جديد. هالفيديو عبارة عن gameplay. طبعا صفرت هنا. هو اللي اريد اقول لكم اياه هو انه gameplay بالفعاليات المعززة اللي بفعالية اريس. طبعا ناقصني الصدر والحمد لله طلع بالشريط، فقلت خلي اكمله ما دام عندي مجال او هيجي. طبعا شباب، اكيد هسه راح تصفون هاي دائما السلبية بانه تصفون 3 مرات متتاليات. اول مرة طبعا قطعتها الصفنة باعوا، موضوعنا اليوم صفنة. فهسه هم راح اقطع الفيديو واكمله، واسف جدا على الصفنات دا تصير، بس ايش اسوي مو بيدي والله. طبعا شباب اني ليش صورت هيجي game، gameplay مثل ما نقول ما بي فكرة واضحة أو شي، مجرد هيجي gameplay عادي. ماكو أي فكرة لل MC 5، حتى الدروع كلهن اللي عندي إياهن نزلتهن. أنا عندي بقى نقص 5 دروع ما هيجي 6، بس ما مدى أفتح، شو أسوي مو بيدي همينة. فيا شباب رجاء أتمنى تكتبوا لي بالتعليقات تحديات، أتحداك هيج، لأن ما بعد بس هاي الطريقة الوحيدة حتى أقدر أنشر بيها فيديوهات بين يوم ويوم، لأن إذا هيج أنشر بالأسبوع فيديوهين وشوي شوي القناة راح شلون تذبل مثل ما نقول، واترك القناة بهالحالة. فرجاء شباب اللي يريد خل يكتب تحدي وعقاب، وإن شاء الله نسوي التحديات، ويعني شلون أرجع أستمر بالقناة على مود أقدر أظل أستمر بيها وأنزل فيديوهات. والله كان من ذاك الوقت مثلا، وإذا هم إذا عندكم لعبة تريدون أنزل عليها ويعني هم أستمر بيها، بس تكون حربية وشي، لأن كلاش وكلاش رويال، كلاش اوف كلانس ما بيها شي بعد جديد، كلاش رويال ما أعرف لها كلش، فلذاك ما أحب أصور عليه دائما، أخسر من أصور بالهجومات. طبعا شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحكي. إذا عجبك الفيديو لا تنسى اللايك والسبسكرايب، ومع السلامة.